اليوم قلت لهم جوج كلام، قلت لهم ياك les hommes اللي يلحقوا la finale، انتم vous êtes des hommes، على بالي نلحقوا la finale. والحمد لله رب العالمين وفقنا، وان شاء الله نديوها باش encore نفرحوا parce que le drapeau algérien، c'est le seul pays d'Afrique يعني اللي souverain، ولازم on mérite، يعني le peuple algérien on mérite. يعني لازم حنا les Algériens، كل عبد كي ينوض الصباح يفتح يرزق يقول انا je suis algérien. من بعد قبايلي، شاوي، مزابي، معليش، لازم البلاد هذه لازم نحافظوا عليها parce que c'est le meilleur pays d'Afrique يعني.